هو الاهلي هيعمل ايه بعد رحيل وسام ابو علي؟ معظمنا كان متابع في الفتره الاخيره رغبه وسام في الرحيل عن الاهلي ومفاوضات الانديه مع الاهلي عليه، واللي معظمها كانت بمقابل مادي مش مرضي للاهلي، عشان بعدها الاهلي يحط شروطه الماديه لرحيل اللاعب، والنادي الوحيد اللي وافق على الشروط دي هو كولومبوس كرو الامريكي، عشان يمشي وسام ابو علي للدوري الامريكي بمقابل 7.5 مليون دولار زائد 15% نسبه اعاده بيع للاهلي. هل الاهلي بقى هيجيب صفقه تعوض رحيل وسام ابو علي؟ هو ممكن بس مش اكيد، لان الاهلي لسه من فتره صغيره متعاقد مع محمد شريف، ده غير طبعا وجود جراديشار. طيب برضه لو الاهلي جاب هيجيب مين؟ بص الاهلي قدامه 3 خيارات، اولهم التعاقد مع مصطفى محمد، بس الموضوع صعب لان رغبه مصطفى هو انه يكمل في اوروبا. الخيار الثاني ان الاهلي يتعاقد مع اسامه فيصل، بس الاهلي شايف ان البنك الاهلي طلباته زياده حبتين ومش هيتحرك غير لما البنك الاهلي يخفف طلباته شويه. اخر حاجه بقى ان الاهلي يتعاقد مع مهاجم اجنبي، بس ساعتها طبعا لازم يستغني عن اجنبي من اللي عنده، والموضوع هيبقى صعب شويه. وجهه نظر انا ان جراديشار يبقى مهاجم الاهلي الاساسي وشريف احتياطي له، ويتم التعاقد مع مهاجم شاب او يصعدوا مهاجم من الناشئين، وده هيبقى اوفر وافيد من مهاجمين مصر الحاليين مع احترامي ليهم.